الزواج بالحقوق ديالو. واش يحبكم؟ واش السوق ديال البهايم تجي تختار هذه كبيرة هذه صغيره؟ احنا مغرب واحدا من طنجة إلى الكويرة. اللي جيتي من اوكدا سول على عيسى. عيسى الله يحفظك، شكرا بزاف. راه مرحبا. عندكم تمشي في l'hôtel ولا لا؟ اخيرا وقفت لنا واحد الطوموبيل. الاخوان السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جينا لإميلشيل، جات في اقليم ميدلت، بعيدة على القصيبه تقريبا بواحد 100 كيلومتر. وحنا حاليا في واحد البلاصة اللي كاينه هنايا في إميلشيل، واللي هي هذه البحيرة هذه سميتها بحيرة تيسليت، عندها اشهر قصه. دابا حاليا غتشوفوني لابس قبيه، الشتا كتصب. هاد البلاصة هذه راه معروفة فيها البرد على طول العام. ايوا والشتا والله الا الشتا بدات عندهم، دخل عندهم فصل الشتاء صافي. هاد البحيرة هذه اللي ورايا هي بحيرة تيسليت، كاينه هنايا في إميلشيل. وكاينه بحيرة اخرى اللي بعيدة عليها تقريبا بواحد 7 كيلومتر سميتها بحيرة ايسلي. هاد بحيرة ايسلي وتيسليت عندهم واحدة من اشهر القصص هنايا في هاد النواحي هادو. كيقول لك بان ايسلي وتيسليت كانوا في علاقة حب، الدري ودريه كانوا في علاقة حب، ولكن هما عندهم صراعات بين القبائل ديالهم. العائلات ديال ايسلي وتيسليت ما خلاهمش يتزوجوا وبعدوهم على بعضياتهم. تيسليت جا هنايا وايسلي مشات لهيه وبقاو كيبكيو. وكيقول لك بان هاد المياه هادي كاملة الا وهما دموع ديال تيسليت. والبحيره الاخرى اللي هي واحد البحيرة صغيرة على هذه كيقول لك بانهم دموع ديال ايسلي. ولكن هذه كتبقى رواية مشهورة بزاف هنا في هاد النواحي هاد. الدراري اللي كيديروا ال trip بزاف منهم كيجيو هنايا كيديروا les tentes ديالهم وكيبقاو en face مع هذا المنظر هذا. شوفوا كي داير منظر واعر ديال بصح. وهنا كاين واحد ال calme راه ما يمكنش، وبلاصه اللي tranquille، يعني اي واحد حتى اللي ما عندوش مع ال trip وباغي يجرب trip، نصيحة جيو لهاد البلاصة هذه. ما كاينش اللي يقول لكم علاش حطيتو هنايا ولا الشفرة ولا شي حاجه. بلاصة اللي tranquille وغادي تستمتعوا بالجمال ديال هاد البلاصة هذه. السبب الرئيسي اللي خلانا نجيو اليوم لهاد المنطقة ديال إميلشيل هو كل عام كينظموا واحد المهرجان كيسميوه مهرجان الزواج ولا مهرجان الخطوبة او موسم الزواج ولا موسم الخطوبة. هذا الموسم هذا بعيد على هاد البلاصة ديال اللي فيها حنايا دابا تقريبا بواحد 15 كيلومتر. غنشوفوا الا كان شي طاكسي ولا شي واحد يوصلنا معاه، ولا عندنا شي زهر نلقاو اللي وصلنا لهذا المهرجان هذا. وبزاف ديال الاسئلة عندي على هذا المهرجان هذا، غنوصلوا تمايا ونعرفوا الاجوبة على وديت هذا المهرجان هذا. هاد المنطقة ديال إميلشيل باش توصلوا ليها الطريق ديالها مصوبينها زوين، ها انتم الطريق ديالها مصوبينها زوين، غير هي مضيقه والفيراجات. راه جات في منطقة عاوتاني شوية عالية، 2190 متر فوق سطح البحر، عالية. هادشي اللي كيخليها ديما بحال ما هكا. دابا راه الصيف في بلايص اخرين وهنا كاين الشتا والبرد. وباش تجيو لإميلشيل كاين المركوب، خدينا المركوب من كازا حتى للقصيبه، خدينا car ب 80 درهم. ملي وصلنا للقصيبه خدينا طاكسي عاوتاني من القصيبه اللي جابنا حتى لإميلشيل ب 60 درهم. غير هي اللي غيتم جاي بالطوموبيل ديالو زعما، ولا المهم شي transport ديالو غيجي صايق هو. ردوا البال مع الفيراجات والطريق راها مضيقه، ردوا معاها البال. كيف ما كتشوفوا هاد المنطقة ديال إميلشيل منطقة جبلية وجات وسط الجبال. شوف الجبال دايرين بها، شوف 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 الجبال، هي بلاصة الجبال. شوف حتى من هاد les transits اللي كيوصلوا الناس لهاد المهرجان هذا كيجيو عامرين ديال بصح. تخيل معايا دابا هاد 15 كيلومتر تضرب على رجلك، واه العذاب والله حتى العذاب. يلا لا وحش يسير ولا طيران يا طيران. شو كيبقى هنا دابا؟ شوف وسط الشاطئ والو، لا هوك لا هوك. شوف يا سلام يا سلام، والله الا تخيلت راسي بحال غادي في الصحراء، حيت في الصحراء كتكون طوموبيله كدوز على عام، فهمتوا؟ هاد ال plan اللي طاري دابا. شوف الدنيا خاوية هنا وهنا، يا ربي تجيب لنا شي ترونزيت تكون شوية خاوية. واخيرا وقفت لنا واحد الطوموبيل. السلام عليكم، كي داير سيدي؟ لاباس بخير؟ الله يرحم الوالدين. وجينا في هاد الطريق هذه خاوية، ما فيها لا مركوب لا والو. من البحيره. احنا من كازا في الاصل. هي في الاصل جايين من كازا. بيضاويين. بيضاويين. مشرفين. الله يحفظك، الله يكبر بك. ربي يخليك. نشوفوا الموسم الخطوبه. جينا نشوفوا الموسم. هكا جيت 3 سنين. الله يحفظك. انا راه جاي. ياك. عندي 37 عام الشوان. تبارك الله. مع كاتربيلا في كابلان. تبارك الله. كان تيبوجي في l'autoroute وما خليت حتى قن. تبارك الله. ايوا الحمد لله. الحمد لله على كل حال. الراجل هو اللي خصو يكون جاي. الموسم دابا شحال بعيد على ال village ديال إيميلشيل؟ باقي شي 20 كيلومتر باقي. من ال village. تبارك الله. يكون ذاك النقل المزدوج. حتى تما الطاكسيات موجود. الله يرحم لك الوالدين. الله يرحم الوالدين. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يكبر بك. لقينا هذا السيد الله يعمر ليه الدار، هو وصلنا. دابا حنايا في village ديال إيميلشيل، هو هذا. شوف السلام عليكم. دير بلايص حداك. الله، إيه بسم الله. الله. فين السيمو كيدير؟ كيدير هاد التجربة هادي، كي جاتك؟ التجربة الرائعة. الرائعة. الله الله. يلاه كي وصلنا دابا. النقل المزدوج جابنا ب 10 دراهم من إيميلشيل حتى السوق. السوق كيسحب ليا الصراحة غير صغيور، صراحة كبير جدا. شوف خلينا البرد في إيميلشيل والشتا. السوق الصهد، هاي الحرارة دابا بصح. هاد السوق هذا سميتو السوق عام إيميلشيل. هاد السوق كيف جميع الاسواق اللي كيتباعوا فيه المواشي، كيتباع فيه الخضرة، كل شيء. الحاجة اللي كاينه زايدة هنايا في هاد السوق هذا هو عقود القيران اللي كيتقاموا في هاد السوق هذا، ولكن ما كيكونوش في اي وقت، كيكونوا مرة في العام وفي شهر 9. واليوم هو النهار الاول ديال هاد الموسم هذا، فيه 3 ايام غيسالي نهار 20. اليوم الخميس، السبت غادي يسالي، هو اخر يوم فيه. هاد الخيمة هذه اللي ورايا هي فين كيقوموا بعقد القيران ديال الناس اللي غيجيو يتزوجوا فيها. بزاف ديال الناس غالطين في هذا السوق هذا ولا في هذا المهرجان هذا اللي كيتقام هنايا، كيسحاب لهم بان النساء كيتباعوا في هذا السوق هذا، ولكن المراة المغربية ليست للبيع، عربية كانت ام امازيغيه. بزاف ديال الناس عاوتاني خاطئين على هذا الموسم هذا، كيسحاب لهم بان الرجالة كيجيو لهنايا عاد باش كيختاروا الزوجات ديالهم، ولكن هذه حاجة خاطئه. كيفاش اخويا سيمو؟ هنا الناس كيكونوا مزوجين، يعني déjà مخطوبين، déjà مخطوبين، déjà عارفين بعضياتهم، وغير ولاد المنطقة، غير الساكنة، ماشي اي واحد يقدر يجي من اي بلاصة مثلا ويقول لك انا باغي، ما كاينش داكشي. كيبقى لهم غير كما كيقولوا شنو هذاك الدرب الصداق ولا العقد، كيجيو صافي كيسيريو هنا في هذا الموسم هذا صافي، وما كيكونش بنادم بزاف، لان كيكونوا واحد 20 ولا 25 بحال هكا ديال الناس صافي فقط. دابا المشكل اللي كاين هو هاد الناس هادو العدول بعيد عليهم بزاف، كاينين بزاف ديال الدواوير هنايا، الا بغاو يمشيو يعقدوا القران ديالهم مع شي عدول، العدول بعيد عليهم بزاف. الجماعة ديال هاد المنطقة هادي كتكلف بهذا الموسم هذا وكيجيبوا ليهم عدول، ودوك الناس اللي déjà داويين في بعضياتهم ولا مخطوبين كيجيو يعقدوا القران ديالهم في هذا السوق هذا وفي هذا الموسم هذا. والموسم كيكون كل عام في شهر 9. بزاف ديال الناس كنلقاهم كيقولوا نفس الحاجة، بان هذا السوق هذا كيجيو باش يتزوجوا فيه، يعني تقدر تجي من اي منطقة كانت تجي باش تتزوج هنا، لا غلط. سيد الحاج لاباس؟ كنت مزيان؟ امور بخير؟ الله يحفظك. قول لي يا سيد الحاج، هذا الموسم ديالاش؟ والمغني. ديالاش؟ والمغني. العربيه، عربية عربيه، ما كايناش. ما كاين. وري لي عربيه. الله يحفظك العام. السلام عليكم، كي داير؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ العربية شوية ولا والو؟ ما كاين غير تمازيغ. تمازيغ. بغينا شوية العربيه. شنو بغيت؟ بغيت نعرف الموسم ديالاش. الموسم سيدي احمد المغني نغش اجدود سيدي احمد المغني اسيتياس نجبنا قديم الوقت تخدغي تكشم الجمعيات اخيام تعايت تسماياس الموسم الخطوبه، هادشي اللي كاين. يعني الناس اللي كيجيو هنا باش يعقدوا عقد القران كيكونوا من قبل مخطوبين. ماشي عاد قبل كيجيو قبل. يختاروا. لا، ما كاينش داكشي. ياك. داكشي اللي قال لك داكشي راه كذاب. راه مستحيل. سمي وداك الشيء داك العقد كيكون البنات اللي خصهم شي حاجة في العمر ديالهم كيسكتوا داك الشيء وكاين معاهم. كيساعد معاهم وكاين شي تدويره باش كيجيو. ما داك الشيء يجي يشريو الناس راه ماشي البهايم. كايناش، ما ماشي كايناش. البهايم، راه الناس اللي جايين مرحبا بهم. شكرا، الله يحفظك، شكرا. وتبارك الله عليكم، تحية ليك. الله يحفظك. وتبارك الله عليكم. الله يحفظك، شكراً مرحبا بزاف. بكم. شكراً. الله يطلع معنا في اوكدال. الله مرحبا يحفظك. بكم. والله الا الله يحفظك، غنبغي نضربوا دوره هنا نشوفوا الناس هنا شويه. واللي جيتي من اوكدال سول على عيسى، مرحبا. عيسى، الله يحفظك، شكرا بزاف، الله راه يحفظك. مرحبا. الله عندكم يكبر تمشي بك. لشي لوطيل ولا؟ لا، الله يكبر بك، الله نمشي يحفظك. معاكم في الدار ديالي وتصوروا. الله يحفظك، شكراً. الناس ديال الشلوح راه مرحبا. الله يعمر هذا. الله اللي يحفظك. جاو مرحبا. دار كبيرة، الله يحفظك. وتحية ديال معاذ الطوسي. الله يحفظك، شكراً. بزاف بزاف، راه كنحب معاذ الطوسي. صح. الله يحفظك، بزاف. الله يحفظك. وتحية لكم. السلام، كي داير؟ بخير؟ شوف مزيان، امور بخير، الله يحفظك. قول لي انت ولد المنطقه؟ اي، السلام عليكم الخوت، هاني بخير، كلشي مزيان. وهي كنعرف نهضر. بغينا شي واحد يشرح لنا على الموسم شويه. الموسم اخويا، الموسم كل راس العام كنزوروا الموسم. كاين البغال وكاين الحوايج وكاين ديما ديما. المهم القاعدة ديالنا ديما كل العام. وبالنسبة للموسم الخطوبه؟ الخطوبة هو مشكل، تيجوز الناس قبل، تيجوز الناس يعني قبل قبل، قبل الموسم. واحد الشهر ولا واحد شهرين ولا يعني 3 شهور هنا ولا 4 شهور. يعقدوا القران ديالهم. تيخليو الزمام ديالو حتى لهنا حتى فهمت، يعني هذا الموسم كيديروه على ود ديك العقد. صافي، ولا ما يمشيو لميدلت عاوتاني ولا يمشي شي العمل اخرى. ما كان اخويا، شكرا اخويا، الله يحفظك، الله يحفظك اخويا، معكم عملك الشاف. شكرا، الله يحفظك، الله يحفظك. واحد العطار من قبيلة وكاع عيط لنا اجيو عندي اجيو عندي. السلام عليكم، احنا جايين عندك. السلام عليكم، كي داير؟ بخير؟ السلام عليكم، كي داير؟ مزيان؟ السلام عليكم، كي داير؟ بخير؟ كش مزيان؟ السلام عليكم، سلام سلام، كي داير؟ بخير؟ كش مزيان؟ سلام، كي داير؟ بخير؟ كش مزيان؟ شوية العربيه، شوية العربيه، بغينا شوية العربية. كدوي شوية العربيه؟ اش الحق، بغينا شوية عربيه. وما كانش ما كانش بزاف عربيه، غير الشلحه. ياك، علاش ما تعلمتوش العربية؟ هو جا الشلوح ماشي احنا عرب، احنا مغاربة كاملين. بحال بحال حنا الشلح. ولكن علاش ما تعلمتش العربية؟ انا مزيان تعلم شوية عربية. كل واحد يحفظ ديالو. حنا كنقولوا افوناس امغارت، بس حنا كنتعلموا شوية. هي جاتني تمغات جدي تافوناس. ايوا، راك حنا راه كنتعلموا شوية. اتنين جاني تافوناس تاع جديد. الله يحفظك، الله يحفظك. اش كدير هنا؟ العطريه؟ العطريه، اللوز، كيشوف. الله، تبارك الله، تبارك الله، شكرا بزاف. راه شفت داك الشيء، تبارك الله زوين. وشوف السلعة مزيانه، ها. هذاك قطران هذاك. وشوف السلعة من هنا، كلشي كاين. لا لا، تبارك الله، داك الشيء زوين. كاين العشب، كلشي كاين مخلطه، داك الشيء مخلطه. تبارك الله. يعني اللي بغى يجي عندك فاش غتقول ليه؟ كان العطا مخلطه، كاين شي حاجة هكا هكا، جيب هذه، جيب شنو قال لك، جيب حسن ولا الفاسوخ ولا الجاوي ولا داك الشيء ديال العطريه، داك الشيء ديال العشوب كامل كاين عندك. كلشي كاين، كلشي. الحمد لله، الحمد لله، شكرا ليك بزاف، الله يسر امورك خويا، الله يعاون، سلامه سلامه. هاد المناطق هنايا راه ما كيدويوش العربية مزيان، قليل اللي كتلقاه كيدوي العربية، ما عدا الناس اللي كيجيلو اللي كيخرجوا على هنايا، هذوك كتلقاهم كيدويو شوية العربيه، اما ماشي كاملين كيدويو بالعربيه، كاينه غير التمازيغت. قول لي يا خويا السيمو، دابا جينا لهاد البلاصة هادي. الاخوان، جينا لهاد البلاصة هادي فين كيتباعوا البغال. البغال. المهم الاخوان، جينا لهاد البلاصة هادي باش نكتشفوا مع المهدي في الفيديو ديالو البلاصة هنا فين كيبيعوا. انا غير دحني شي بغال مشيت فيها حتى السبيطار بعيد. هنا فين كيبيعوا البغال وكيبيعوا داك الشيء، اجواء رائعه، اجواء زوينة ديال بصح، وما كرهناش. التحدي اللي خصنا نعطي المهدي هو يقلب على شي راجل هنا ويخليه يعطي التفاصيل، بشحال كيبيعوا البغال، بشحال هكا. المهم هذا الشيء اللي قدرت نقول. اخوان، لقينا واحد البلاصة هنايا في السوق مختصة ببيع البغال. شوف شوف، بلاصة كاملة خاصة غير بالبغال. شوف، نشوفوا شي بغل شحال داير. بلاتي. السلام عليكم، كي داير؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ امور بخير؟ كنصور فيا، ما غنصوركش حتى. ياك، قول لي شحال هاد البغل؟ شرا مولا 140,000. شحال؟ شرا 140,000. 140,000 ريال؟ 140,000. تبارك الله، شوف بغل قداش، شوف شوف، تبارك الله، شوف 100 140 الف ريال. 10,000 ربح. 10,000. ربح. دابا هنايا خاصين في البغال. عارف في البغال. صافي. صافي. وشي بلاصة اخرى خاصة بالعودان وداك الشيء؟ كاينين، لا، كاين حتى العودان في وسط، ولا تباعوا الصباح والبارح. دابا بقاو غير البغال هما اللي بقاو. بلاصة الجمال عاود الهجي، بلاصة الغنم الهجي. يعني كل بلاصة مفرقينه، كل بلاصة ديالاش. شكرا، الله يحفظك، الله يحفظك، الله يكبر بك. غير الخوت بغل 7000 درهم، والله لا 7000 درهم. السلام عليكم، كي داير اخويا؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ امورك بخير؟ ماشي مشكل، تبان ماشي مشكل. شحال هاد الخير؟ هذا الخير كل واحد وثمنه. ما كتبهاش الجمله؟ لا لا، ماشي جملة. وحده شحال؟ بحال هذه شحال هذه؟ هذه عطاوني 23، هذه 32، هذه 26. 26000. تبارك الله، ديال المنطقة هادو، ديال المنطقه، تبارك الله. والحواله شحال دايرين هنا؟ الكبار؟ الكبار. شويه، 32، 30. وكبير نيت. كبار. ياك؟ يعني النعجه غالية وقيله بان ليا. النعجه غاليه. النعجه ساويه على الحولي، ياك؟ دابا كتلقى يا اما داركه يا اما فهمتك فهمتك، الله يحفظك، شكرا بزاف، الله يحفظك. شنو الملاحظة اللي لاحظت؟ هو النعاج غاليين على الحواله هنايا. علاش؟ حيت النعجه كتولاد وكذا. هذه بعينه ديال الصحاب. لا لا، مش شوف تيفي، لا، انا مهدي تيفي. الله يعاودك، الله الله يصحابوني شوف تيفي. شوفوا الاخوان السوق كيفاش كيبان من الفوق. شوف، والله يتم نايض واعر. شوف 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 شوف. ودابا بدات الشتا، راه الجو عندهم هنايا راه في شكل والله، كيكون الشمس، الصهد، شوية كتحول للبرد، شوية كتبدا الشتا، سبحان الله العظيم. هي اجواء ديال هاد السوق هادو زوينه، كتحس بديك السواق اللي كانوا شحال هادي، كتحس بديك الحلاوة ديال العروبيه، فهمتوا؟ بدات الشتا، غنشوفوا شي خيمة نشربوا فيها اتاي وندرقوا فيها على الشتا. دابا هاد السيد هذا بغى يبان معانا، بلاتي، بغى تقول كلمه، ياك؟ هاكا قول كلمه. اش غنقول؟ اللي بغيت. غنقول هاد الاجواء هادي زوينة والله يعمرها دار. كي جاك الموسم؟ كي جاك السوق؟ اوا السوق مبرع الموسم تا هو زوين. والموسم زوين والناس فرحانة والشتا. والشتا، والله يعطينا الشتا والخيرات، الله يعمرها دار، الله والربيع والزرع. اييه. الحمد. الخير عطا الله، الخير عطا الله، كلشي. سير، الله يحفظك. دايزين، قال لك وانا بغيت نبان، قلت لي هاك. باغيين اتاي، بان لنا واحد الخيمة فيها واحد الاجواء زوينه، غندخلوا نشربوا فيها اتاي. السلام عليكم، واخا نجلسوا معاكم؟ واخا، ماشي مشكل. الله يعطيك الصحة، الله يحفظك، شكرا. بسم الله. كاين سفنج؟ نعطيو للسيد يجيب لنا السفنج. سير، الله يرحم الوالدين، الله يحفظك. هنايا ما عندهمش السفنج. دابا واحد السيد قال لك عطينا نجيب لكم السفنج، راه عطينا 20 درهم. سير، الله يرحم الوالدين، شكرا، الله يحفظك. بسم الله. عطية يشوف، عطية يشوف، عطية يشوف. هاك شوف، هاك شوف. لا، دي كاميرا، كاميرا كتصورك. شكرا. خديتي لك السفنج؟ سير، الله يحفظك، شكرا، الله يرحم الوالدين. شفتوا الناس الخوت هنا كيفاش دايرين؟ الله يعمرها دار. شاف عرفنا باننا باغيين السفنج، ناض مسكين مشى جابو بلاصة اخرى. عطينا 20 درهم ورجع لنا الصرف هو هذاك درهم الوحده، حنا خدينا 3 دراهم هو رجع لنا 340 ريال. ماشي بحال واحد في ولاد زيان عطينا 20 درهم باش ياخذ 10 دراهم ديالو، قال لي صافي طلع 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 للكار، انا نمشي نجيب لك الصرف ونجي. مشى ما بقى جا. نازل هنا باقي النية بزاف والناس معقولين صراحه. إيه، بسم الله نذوقوا هذا شيء. الله والله القسم احسن اتاي كنشربو هو الاتاي ديال الاسواق، والله كيكون واعر. راه حيت كنت قريت واحد اللعيبة ديال سن شوية بارد. السيد اللي جاب لنا السفنج ها هو، الله يعمر ليه الدار. السلام عليكم. الله يحفظك. كدوي العربية ولا غير الشلحه؟ كندوي بالعربيه. الناس بزاف غالطين على هذا الموسم اللي كاين دابا، كيصحاب ليهم بان النساء كيتباعوا في هذا السوق. لا، هاد الحوايج راه غلط فيهم الناس بزاف. اللي بغى يعقد في الموسم كيخطب قبل الموسم ب21 يوم ولا 21 يوم، عادي. لو وصل الموسم ديك الساعة كيطلعوا موسم عقد الخطوبة. داك الشيء هو باش سموه موسم عقد الخطوبة بإميلشيل سيدي أحمد المغني. هذا هو سيدي أحمد المغني براسو. الناس في زمان قلالين الحديد، داك الشيء باش كيعقدوا من العام للعام. يتزوج كيتسنى الموسم باش يعقد ليه المخزن. الله يعاونك اسيدي، تبارك الله عليك. هذا هو مول الحوت. كي داير مول الحوت؟ الله يكبر بك، ويوفق الله عليك، الله يسهل عليك. شنو عندك في الماكله؟ اسيدي كان مع الحوت والبيض والفريت والدجاج. دجاج شاو كتقليوه؟ واه، كنشويوه. كتشويوه، اييه. هي هذا موسم عالمي، الموسم كيجي مرة في العام، كتكلم موسم الخطوبة والموسم عام. ايوا حنا مولفين كنجيو هنا طالبين التسليم، الله يسهل على كل واحد. يسهل على كل واحد والله يسهل عليك حتى انت. امين، الله يكبر الله بك. يسر امرك، سير الله يحفظك. واللي عنده ياكل، اللي ما عندوش ياكل. هو ياكل. اللي عنده ياكل، اللي ما عنده ياكل. الله يحفظك. الحمد لله. الله يكبر بكم، الله يحفظك. الناس هنا والله الله يعمرها دار قسما بالله. قال لك بلي كتشبع الكرش كتقول راس غني. لا كتغني. ايوا نغنيو دابا حنايا. اللي بغيتي ما عندناش مشكل. قولوا لي فين غتلقاو اجواء بحال هذه من غير المغرب؟ انا حتى الإميلشيل سوقان ما عمرها بلاد. كل واحد منا مطلوب، ما لقى راحة ولا يرفع، ما لقى على الدنيا هروب. يا الليل. الصحة. الله يعطيك الصحة. يا مزيانه. الله. بلا كاع على كمانجا ولا نبسطوا روسنا نقلبوا على هذا وها انت بخير. كل بنادم شحال. والله القاسم. كوباتك. بسم الله. مول الحوت انسى الحوت وجا كيطيح معنا عادي. دوي لينا شوية على الموسم. الموسم راه مزيانين، الناس مزيانين وكيحبوا المعقول والتخلويض ما معاناش. الشفرة هي اللي ما كيحملوش كاع. واحد ما يحمل الشفرة. ايوا المهم خذ راحة، ياخذ بنادم راحة ديالو، ما يخصو حتى خير حتى يمشي لبلادو. داكشي اللي كاين. راه حنا مغرب واحدا من طنجة إلى الكويرة. بغيتك تدوي ليا على كيفاش كيتموا المراسم ديال الزواج في هذا الموسم هذا. ايه الزواج اسيدي، حنا دابا الصداق، لا قلنا الصداق عندنا حرام ما تيكونش داكشي اللي باش ما سخاك الله، او 6000 او 5000 او 10 50000 فرانك كتعطيها للبنت، كتشري الخويتم ديالها ولا تشري الحلقات ولا شي حاجة. المهم الصداق ما بينك وبين المراة ديالك. الناس اللي كيتزوجوا يكونوا عارفين بعضياتهم. ايه معروفين بعضياتهم، كيصاوبوا الشواهد بالسيمانه قبل هادشي الموسم. كيصاوبوا الشواهد ديالهم النهار كيجيو العدول هنا النيت، النهار الافتتاح ديالو كيزمموهم فابور، كيتكاتبوا فابور. شحال هو كاين هذا الموسم هذا؟ قديم تقريبا شحال؟ ايوا المهم حنا الزيادة ديالي العمر ديالي لقيتو. شحال العمر ديالك؟ العمر ديالي 51 سنة. تبارك الله تبارك الله. بغيت نقول واحد الكلمة على هذا الموسم تهضر هذا السيد، بقى فيا الحال انا تنجول تيسحب الناس العيالات واش مستفين بحال الكسيبه، يجي يقلب يشري النيت، راه ماشي داكشي، راه الزواج بالحقوق ديالو. واش يحبكم واش السوق ديال البهايم تجي تختار هذه كبيرة هذه صغيرة. اللي مشى غلط في هذه القضية، الموسم اللي بغى يزوج على سنة الله ورسوله، البنات موجودين في المغرب كامل، المنطقة ديالنا المملكة ديالنا، والحمد لله خصنا ما يعرفاش تيقول. الحسين شرب الدكة وعطينا شي ميزان، شي موال ولا شي ميزان زوين. سير وحنا مول الحوت غنجيو عنده. قول لي شوية على الموسم. واحد الكلمة على مول الحوت، انا بغيت نقول واحد الكلمة على مول الحوت، ما هو ما خصوش يقولها السي عزوز، اللي عنده ياكل اللي ما عنده ياكل. قدوا لينا على الموسم. الموسم الله عمرها سلعه، بصح كتشوف هاد الخيرات الله والناس مزيانين ودراوش ما كيتعداوش وما يديوش بالناس، واللي مشات مطا يدو راه قتلوا ربع حد واحد وحال شي يعيش. الناس كتجي تصدق. يعني اي شفار دخل هنا صافي ياكل العصا، ما يمشيش على رجليه، ما يرجعش يشد retour صافي. الله يعاون. الله يسلمك. سالي الحوت واجي نقادو شي ميزان. يلا سير الله يحفظك. الله يجزيك بخير. الله يحفظك. معروضين دابا عند مول الحوت. شوف ليه الحوت في العالم. شاب السوق في العالم كامل. دقاق الهموم دقاق الهموم. يلا بارك الله عليك. مالا محمد. شتا تبارك الله والخيرات والسواق عامرين، ها هي نايضه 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 نايضه. احسن خيمة والله القاسم. بخاطر عزوز، بخاطر بعزوز، من هنا حتى لطابو عباد. الشباب ديال إملشيل تحياتي ليهم. الله يعطيكم الصحة، الله يعطيكم الصحة. الله يعطيكم الصحة. امين، الله يحفظك، الله يحفظك. الله يرحم الوالدين ديالكم ويرحم ديالنا. الله يحفظك. الله يعطيكم الصحة. امين، الله يحفظك. مرحبا بكم في تحديدو. الله يحفظك، الله يحفظك. عايز حديدو داكم السياسة. الخير موجود. الخير موجود، الحمد لله. الخير. الحمد لله. الله يحفظك. يعاون ربي الاسلام. امين امين، الله يحفظك. الله يعاونكم. امين امين، الله يحفظك. الله يعاونكم. الله يعاون. زورني مرة ان شاء الله، ان شاء الله. الله يحفظك، الله يحفظك. احسن من الحوت. الله يعاونك، الله يعاونك، الله يحفظك، الله يحفظك. عرفتوا الاجواء مع الشتا؟ شوف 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 شوف. عندي واحد السبرديله كتزلق، شو كيولات، شوف بالسطيح شو كيولات وكتزلق، يا ربي السلامة يا رب. حاليا سالينا الدورة هنايا في السوق، غنرجعوا لإميلشيل ال village. راه ال village ديال إميلشيل حتى هو في هذا الموسم هذا، غير الموسم اللي كاين في ال village ديال إميلشيل شوية صغير، هذا كبير بزاف. دابا غادي ناخذ النقل المزدوج باش نرجعوا لإميلشيل. اجواء واعرة والله، اجواء واعرة. شوف. السلام عليكم، إميلشيل. نطلعوا في النقل المزدوج. إميلشيل ياك اخاي؟ إيه بسم الله. اجي السيمو، اصبر اصبر، وقال هذا هو اللي جينا فيه قبيلة. يا بسم الله، ها هو نفسه اللي جينا فيه قبيلة. يا بلايصه، جينا في الصهد ودابا راجعين في الشتا. الله شوف والله الا الصهد. يلا دابا فيما كنقولوا راه كاين الصهد، كاين الصهد قدام السيمو كتبدا الشتا. طرات لينا حتى البارح، قلت لي كاين الصهد ويتبدا الشتا. هي الاجواء ديال هذا السوق هذا الصراحة اجواء اكثر من رائعة. والله ما تخيلناش غيكونوا الاجواء بحال هكا. سير الله. اخيرا وصلنا. واحد الحاجة اللي لاحظناها اليوم في السوق هي قسما بالله واحد الاجواء حنايا افتقدناهم، باقي عند هاد الناس هادو، باقا النية، باقا شحال من حاجة، وبزاف من هاد الحاجات هادو افتقدناهم عندنا حنايا، ما عرفتش علاش والله. دابا ملي جينا هنايا لل centre ديال إميلشيل لقينا عاوتاني الدنيا عامرة. علاش؟ حيت دايرين الموسم عاوتاني حتى هنايا، كاين لهم واحد la scène لهيه جايبين لهم الناس كيغنيو، اجواء زوينة صراحة. المهم هذا الموسم هذا كيكون في كل عام في شهر 9، الناس اللي كيبغيو يجيو، غير هي في الموسم ديروا بحساب راه الدنيا كتعمر ديال بصح، تقدروا ما تلقاوش السكن الخوت، ولا تقدروا تلقاوه ولكن بثمن شوية طالع. واحد الحاجة غنقولها لكم قبل ما ننسى، الطريق من هنايا من ال centre ديال إميلشيل حتى للسوق، الطريق كتكون غادا مزيان، كتبقى واحد 1000 متر كتولي غير piste. يلا حاليا كيصلحوا فيها، الناس اللي كيجيو وكيصوبوا روسهم ردوا معاها البال. وهادشي اللي بغيت نقول لكم، وتهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.